مدينة خريبكة الواقعة في قلب المغرب تعتبر واحدة من أهم المدن الصناعية في البلاد. تأسست في عام 1923 بعد اكتشاف الفوسفاط في المنطقة، مما جعلها مركزاً رئيسياً لإنتاج الفوسفاط على مستوى العالم. تقع خريبكة على بعد حوالي 120 كيلومتراً جنوب شرق الدار البيضاء، وتتميز بتاريخها الغني وثقافتها المتنوعة. تأسست مدينة خريبكة في عام 1923 بعد اكتشاف الفوسفاط في المنطقة. يعود اسم المدينة إلى الكلمة العربية خربق التي تعني التعجيل في السير أو التقطيع، وهو ما يعكس الطبيعة الجغرافية للمنطقة التي كانت مليئة بالحفر الطبيعية نتيجة التآكل الكلسي. في عام 1912 تم اكتشاف الفوسفاط في منطقة البرود، وبدأت عمليات التنقيب التي كشفت عن وجود رواسب غنية غرب وادي زم. في عام 1920 تم إنشاء المكتب الشريف للفوسفاط الذي بدأ في استغلال الفوسفاط في خريبكة في مارس 1921. وتقدر كمية الفوسفاط من 35 إلى 40 مليار متر مربع، والمغرب يعتبر ثاني أكبر مصدر للفوسفاط في العالم بعد الصين إلى الآن. هناك مناجم عديدة في الإقليم، ورئيسياً منها منجم سيدي شنان قرب وادي زم وبولنوار وبوجميبة وحطان. رغم أن خريبكة تعرف بشكل رئيسي بصناعتها الفوسفاطية، إلا أنها تضم بعض الأماكن التي تستحق الزيارة. بحيرة وادي زم مكان جميل للاستمتاع بالطبيعة والهدوء. الحدائق العامة توفر مساحات خضراء للاسترخاء والتنزه. المرافق الرياضية مثل ملاعب كرة القدم والتنس والجول التي تديرها الأندية المحلية مثل نادي أولمبيك خريبكة. عرفت مدينة خريبكة بأنها كانت في القدم ملاذ أهل البيت والشيوخ والفقهاء كأبي عبيد الشرقي وسيدي عبد الرحمن المجذوب والقاضي عياض والسمؤال المغربي، أصله من المغرب لكنه استقر في بغداد ثم إلى بلاد العجم، وابن البناء المراكشي. مدينة خريبكة ليست مجرد مركز صناعي، بل هي مدينة تجمع بين التاريخ والثقافة والطبيعة. من خلال زيارتك لهذه المدينة ستكتشف جانباً آخر من المغرب، حيث يلتقي الماضي بالحاضر في تناغم فريد. ندعوك لاستكشاف خريبكة والاستمتاع بما تقدمه من تجارب فريدة. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ليصلكم المزيد من الفيديوهات الرائعة. شكراً جزيلاً لدعمكم المستمر.